عسلامة. باهي، نحن توا اخترنا باش نعملوا الفيديو اليوم، هو أول مرة نعملوها، خاطر سمعنا بحكاية اللي بزنس على البنات يشد الحبس. تو نحن تبزنس ولا ما تبزنسوش وانتم ما فماش، خلي ما تبزنسوش وخلي تبزنسوا وتشدوا الحبس، هذايا ياسر خويا. المفيد بزنس علينا، شنو نعملوا؟ مش الحبس، شنو؟ نحن نولينا قررنا نوليو نحن نبزنس عليكم وانتم توافقوا. نحن déjà تو خرجنا بالكرهبة. باش نمشيو نبزنسو. شنو نبزنسوا؟ نحن قررنا باش نبزنسوا عليكم وانتم توافقوا، ما توافقوش شدوا الحبس. voilà، هذا القانون. normalement هي انا نجي نبزنس على الطفل وهو يغزر لي هكا يضحاش مثلا، ما يسالش يا خويا، يحكي معايا، كلمني، ما نشكيش بيك، ما نشكيش بيك. راهو والله تو زوز شفنا نحن هكا. ريت بربي ريت. ولا نشدو نبزنسوا على الكرهبة كيما قال الاخر، يا بولو ما احلى مالك، شو كان مرسيدس من غادي عنده برا مش normal. عيب يا اخي، حلقه جديده. حاسيلو نحن هنا خبرناكم وقلنا لكم كي نبزنسوا عليكم وافقوا ولا تشدوا الحبس. اش قالك؟ تشاو.